اهلا بكم. ما حصلش معاك قبل كده انك انت تشوف نفسك ماشي في طريق وفجاه تبص تلاقي الامطار بتنزل عليك؟ عارف الرؤيه ديت معناها ايه؟ معناها ان ربنا سبحانه وتعالى بيرسل لك رساله بينبهك فيها ان هو غفر لك ذنوبك وكفر عنك كل المعاصي اللي انت فيها، لان ربنا سبحانه وتعالى بيقول في كتابه العزيز: وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الاقدام. رؤيه الامطار يا اخي الكريم نادر جدا لما حد بيشوفها، ودايما اي انسان يشوف الرؤيه ديت لازم يستبشر خير، لان المطر من الامور اللي ربنا سبحانه وتعالى جعلها حياه للارض. فلازم انك انت تعرف ان الرؤيه ديت بتدل على مغفره لذنوبك وتكفير للمعاصي بتاعتك. ما بيحصلش ايضا معاك انت انك انت تشوف نفسك ماشي في طريق وفجاه في وحل كتير جدا او طينه كتيره جدا وانت ماشي فيها وهدومك كلها اتعاصت من الطينه والوحل ده؟ عارف الرؤيه ديت معناها ايه؟ معناها انك انت ربما تكون اتعرضت لاذى من جن، ممكن يكون الاذى ده عباره عن سحر مرشوش، ولكن فجاه تلاقي المطر نزل عليك. المطر ده يا اخي الكريم دليل على ان ربنا سبحانه وتعالى بيبشرك ان هو صرف عنك كل المكروه وصرف عنك كل اذى انت تعرضت ليه من سحر. ايضا رؤيه الامطار يا اخي الكريم بتدل ايضا على الحياه. ممكن انك انت تكون حياتك كلها ملخبطه راسا على عقب، ما بتربحش في تجاره، كل امورك معقده، كل حاجه لما تخش فيها تبص تلاقي عكوسات وتلاقي صدود من كل الاتجاهات. فجاه تشوف في منامك كده ان بينزل عليك مطر. تعرف الرؤيه ديت معناها ايه؟ معناها ان ربنا سبحانه وتعالى هيخرجك من كل الهموم ديت ان شاء الرحمن، وتتغير معاك الحياه الى الافضل والاحسن. ربنا سبحانه وتعالى بيقول في كتابه العزيز: ومن اياته انك ترى الارض خاشعه فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبتت من كل زوج بهيج. عايزك تعرف ان رؤيه الامطار ديت من اجمل الرؤى ومن اجمل الرسائل اللي ربنا سبحانه وتعالى بيرسلها لعباده الصالحين. عشان كده هنيئا ليك لو انت شفت رؤيه الامطار في منامك، اعرف ان الرؤيه ديت كلها خير. ولكن انتبه، لو شفت ان المطر بينزل عليك بغزاره وبينزل عليك بكثره، في الحالة ديت لازم انك انت تكون على حذر. تعرف ليه؟ لان الرؤية هنا بتكون بمثابة تحذير ليك. انتبه يا عبد، في حاجة في حياتك مش كويسة. ليه؟ لان بعض الاقوام الظلمة ربنا سبحانه وتعالى اهلكهم بالمطر. تمام؟ فامطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. عايزك تنتبه يا اخي الكريم لو لقيت المطر بغزارة. اما لو لقيت المطر كده بينزل بهدوء وسبحان الله نقاط كده طيبة بتنزل على جسدك وبتغسل جسدك، تعرف ان الرؤيه ديت بتدل على تطهير لذنوبك وتكفير للخطايا بتاعتك وتغير في حياتك الى الافضل والاحسن، والله اعلم. ده طبعا كل ما يخص رؤيه الامطار في المنام. بطل بخل بقى ودوس لايك واضغط سبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك مزيد من مقاطع الفيديو من قناتك تفسير الاحلام. ليك اطيب تحية اخوك يوسف احمد. ولو شفت اي رؤيه عن الامطار يا ريت تضعها لنا في كومنت اسفل الفيديو، لربما اننا نفسرها لك ان شاء الله. دمتم في حفظ الله.